Salam alaikum mes chers élèves. Inch'Allah, dans la vidéo, nous allons voir c'est quoi la différence entre l'association en série et l'association en parallèle de condensateurs. وشنو هما les informations اللي مهمين في هذه لابارتي اللي غادي ندوي اليوم. وركز معايا مزيان. دونك أول حاجة غادي نهضر على l'association de condensateurs en parallèle. ملي كنقولوا parallèle كما كتشوفوا هنا في المونتاج كتكون هنا C1, C2, C3, C4, C5. إلا قلنا en série يعني association en série C1, C2, C3, C4. راه شفتوا لا ديفيرونس ما بين parallèle et en série. دونك أول حاجة غنبدا بها هي l'association en parallèle ونشوفوا لي زانفورماسيون اللي مهمين بزاف. دونك أول حاجة هنا غنابليكي واحد الكورون إلكتريك. هاد الكورون إلكتريك اللي غيجينا من الجينيراتور دو طونسيون. ملي كيوصل لهاد لو بوين هادي كيتفرق يعني كنسميوها لا ديفيزيون وهاد لو بوين هادي كنسميوها نو. تري بيان يعني هنا كتكون اي 1 وهنا اي 2. دونك شنو هي لا كيسيون اللي عندي هنا كامله طوطالمون؟ لا كيسيون هو كالكولي لا كاباسيتي ايكيفالون. دونك ملي كنقول لا كاباسيتي ايكيفالون يعني هاد لاسوسياسيون اون باراليل غادي نجمعوها في كوندونساتور واحد اللي غنسميوه سي ايكيفالون اللي هو هاد الكوندونساتور. يعني هادي غنسميوها ا وهادي بي. دونك هاد لاسوسياسيون اون باراليل غنجمعوها في كوندونساتور واحد كنسميوه سي ايكيفالون. دونك نعرفوا واحد لي زانفورماسيون مهمين بزاف في لاسوسياسيون اون باراليل. دونك لاحظ معايا هنا قلنا هنا ملي كيوصل الكورون الكتريك il se divise. دونك هذا في هاد لو بوين هادي كنسميوها نو. دونك لاحظ معايا لانفورماسيون les intensités sont liées par la loi دي نو. شنو هو اللوا دي نو؟ يعني هاد اي هادي هاد اي ايغال اي 1 بلس اي 2. شنو كنلاحظ عاوتاني هاد لو كورون الكتريك ملي كيمشي في هاد لو سونس يعني كيمشي من ا فيغ بي. يعني هنا عندنا U غنسميو UAB ou bien UC équivalent. عندهم كنلاحظوا ميم طونسيون غادي نسميوها I2 وهادي غنسميوها I1. دونك شنو كنلاحظوا الا كنا خدامين اون باراليل كيكون عندنا لوا دي نو مي لي طونسيون سون ايغال c'est-à-dire UAB égale UC équivalent égale U1 égale I2. دونك إلا كنا خدامين في لاسوسياسيون اون باراليل كيكون عندنا ميم طونسيون اي لي زانتونسيتي ديفيرون. دونك كيفاش كنبرهنوا على هاد سي ايكيفالون وكيفاش كنخدموا بها؟ لاحظ معايا هنا قلنا عندنا لوا دي نو. حنا عارفين اون اي ايغال سي دي اي سور دي تي. دونك عندنا هاد الغولاسيون هادي. الا درنا هنا اي كا هنا غندير اي يو كي وهنا كي يعني على حساب الكوندونساتور اللي عندنا. الا درنا هنا اي 1 سي 1 يو 1 سي 2 اي 2 سي 2 اي 2. دونك غادي ناخذ لوا دي نو يعني اللي هو اي ايغال اي 1 بلس اي 2. دونك اي شنو هي؟ اي هي سي ايكيفالون دي UAB sur dt égale I شنو هي C1 DU1 sur dt plus C2 DI2 sur dt. لاحظ معايا هنا قلنا عندهم ميم طونسيون يعني هاد الطونسيون اللي هنا هو هاد الطونسيون اللي هنا هو هاد الطونسيون اللي هنا. دونك هادو غنختزلوهم. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا سي ايكيفالون égale C1 plus C2. Donc, في l'association en parallèle, C équivalent égale C1 sur C2. وما تنساش I كتساوي I1 plus I2 كنسميوه لوا دي نو. علاش حيدنا هادو اون سامبليفيون كاع لي طونسيون؟ حيت عندهم ميم طونسيون. دونك لا كيسيون سي كوا لانتيغي؟ علاش كنديرو هاد لاسوسياسيون اون باراليل؟ كنلاحظوا ان السي ايكيفالون هنا سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3 بلس سي 4 يعني هاد لا فالور واش كتزاد ولا كتنقص؟ بيان سور اوغمونطاسيون. دونك l'intérêt permet d'augmenter la capacité de condensateur. دونك هذا هو l'intérêt
مناش من l'association en parallèle. Donc رد البال إلا كان هنا l'augmentation ديال سي équivalent en parallèle en série غيكون لا ديفيرونس غتكون ديمينيسيون ديال هاد سي équivalent وغادي نشوفوا كيفاش غادي نبينوا هاد الغولاسيون ديال سي équivalent en parallèle وغادي نلقاوها ديمينيسيون. إذا لاحظ معايا هنا ورد البال غادي ناخدو كوندونساتور C1 وهنا كوندونساتور C2. هنا غادي ندوزو واحد لو كورون إلكتريك. هاد لو كورون إلكتريك منين كيجينا بطبيعة الحال كيجينا من جينيراتور دو طونسيون او بيان جينيراتور دو كورون. دونك كنلاحظوا هاد لو كورون إلكتريك ما غيتقسمش ما وقع عليه حتى شي ديفيزيون. علاش؟ حيت ما كاين حتى شي نوع. تري بيان. دونك أول حاجة لي زانتونسيتي سون إيغال يعني هاد I égal I1 égal I2. دونك إلا كان لانتونسيتي كيتساويو حتى لا شارج كتساوي يعني Q هنا نسميوها I équivalent Q équivalent كتساوي Q1 كتساوي Q2. دونك هنا نزيدو هادي يعني Q équivalent هنا égal Q1 plus Q2. دونك شنو هو لا ديفيرونس ما بين en série et en parallèle؟ En série كتكون عندنا même intensité. En parallèle كيكون عندنا loi ديال. Très bien. دونك غنمشيو دابا للطونسيون. طونسيون ديال C1 يعني هذا غنسميه U1 وهذا غنسميوه U2 ومن هاد لو بوين لهاد لو بوين غنسميوه UAB. دونك لا كيسيون واش هنا عندنا ميم طونسيون؟ دونك لا. دونك les tensions sont liées par la relation de l'addition ou bien loi des mailles اللي كتقولوا انا غنشوفوها في troisième partie ان شاء الله في الكور هي loi d'addition ou bien loi d'additivité des tensions. يعني هاد UAB كيساوي U1 plus U2 يعني UAB égale U1 plus U2. دونك رد معايا البال لا ديفيرونس لي زانتونسيتي هنا ماشي بحال les intensités sont égales. هنا les tensions sont égales هنا les tensions diffèrent. Donc UAB égale U1 plus U2. Donc شنو هي لا كيسيون ديالنا حنا هي هاد سي ايكيفالون. دونك حنا ملي غنجيو لهاد الكوندونساتور غادي نديرو واحد ليكيفالون غنجمعوه في كوندونساتور واحد. هاد الكوندونساتور غنسميوه سي ايكيفالون. Donc entre A et B يعني هذا غنسميوه حنا UC équivalent ou bien C équivalent. دونك لاحظ معايا غادي ناخذ هاد الغولاسيون هادي او بيان ناخذ عاوتاني هاد الغولاسيون هادي رد معايا البال غادي نحطو I égal C DU sur DT. دونك هاد الغولاسيون راه شفناها في بروميير كور غنهبطو C هنا شنو غيولي عندي A I sur C égale DU sur DT. مزيان حتى هنا متفقين معايا. دونك نعاود شنو قلت اسمع الا كنتي خدام اون باراليل لوغمونطاسيون ديال لا كاباسيتي دو كوندونساتور ايكيفالون كنا خدامين اون سيري باينه غتكون ديمينيسيون يعني غنشوفوا كيفاش غنديمونطريو عليها. دونك هنا الا حطينا عاوتاني اي كا سي كا يو كا تري بيان. دونك غنمشي لهنا غنحطو الغولاسيون هادي غنجي غادي نحطو يو ا بي ايغال يو 1 بلس يو 2. هنا غندخلو لا ديريفي يعني غنديرو هنا الديريفي وهنا الديريفي وهنا الديريفي غندخلو على كلشي الديريفي. شنو غيولي عندي هادي غتولي عندي هي دي سور دي تي يعني دخلنا الديريفي الاول نسميو هادي يو ا بي ايغال هنا دي سور دي تي الديريفي ديال U1 بلس الديريفي سور دي تي ديال U2. مزيان. دونك هنا دخلنا على كلشي الديريفي حتى هنا واضح. شنو هي دي يو ا بي سور دي تي؟ هي اي كا سور سي كا. هادي اي 1 سور سي 1 اي 2 سور سي 2. دونك غادي نعوضو هادي غادي نعوضوها ب اي ا بي سور سي ا بي اللي هي اوتوماتيكمون غنسميوها سي ايكيفالون
égale I1 sur C1 I2 sur C2. دونك هاد الغولاسيون اللي ديمونطريت عليها دابا هادي من هنا لهنا دخلنا لا ديريفي وهادي باش رومبلاسيناهم بهاد I1 sur C1 I2 sur C2 I3 sur C3. دونك لاحظ معايا هنا رد معايا البال قلنا هنا عندهم ميم كورون الكتريك يعني عندهم ميم كورون الكتريك تري بيان. دونك عندهم ميم كورون غنختزل هادي مع هادي شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا واحد على C équivalent égale 1 sur C1 plus 1 sur C2. دونك هنا قلنا C équivalent شنو هي C1 plus C2. هنا C équivalent 1 sur C équivalent تساوي 1 sur C1 plus 1 sur C2. دونك انا في لي زيكزارسيس ما طالبش منك انك ديمونطري لي هاد الغولاسيون. دونك en résumé l'association en parallèle C équivalent égale C1 plus C2. L'intérêt permet d'augmenter la capacité de condensateur. L'association en série, l'intérêt ديالها permet de diminuer la capacité de condensateur. Donc, قلنا عندهم même courant électrique ou bien même intensité. هنا l'intensité différente, tension différente. هنا عندنا tension égale. دونك غنشوفوا واحد لابليكاسيون كيفاش غادي نخدموا لاسوسياسيون اون سيري وكيفاش غنخدموا لاسوسياسيون اون باراليل. وركز معايا مزيان راه كيقول لنا في ليكزامان سي كوا لانتيغي pour l'association en série ou l'association en parallèle. Il est gagné en parallèle augmenter la capacité de condensateur. Il est gagné en série diminue la capacité de condensateur. وهذه غير démonstration اللي جاتنا هاد الغولاسيون. دونك حنا ملي غنقول لك في ليكزامان كالكولي لا كاباسيتي ايكيفالون يعني هاد سي ايكيفالون غتحط ديريكت الا كانوا اون باراليل غتحط سي ايكيفالون بحال هكذا غتجي غتقول لي سي ايكيفالون ايغال سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3 اكسيتيرا عادي حطها ديريكت. الا كانوا اون باراليل غتجي غتحط لي بحال هكا سي ايكيفالون 1 sur C1 1 sur C2 1 sur C3 اكسيتيرا. دونك انت عرفتي منين جاتك هاد الغولاسيون هادي ومنين جات هاد الغولاسيون نقدروا حنا نخدموا بهم ديريكت. ولكن يقدر يقول لك ديمونطري ou bien montrer que C équivalent égale C1 sur C2. خاصك تتبع هاد لي زيتاب. دونك نشوفوا دابا لي زابليكاسيون. دونك غناخذوا واحد ليكزامبل على لاسوسياسيون اون باراليل. دونك لابليكاسيون عندنا هنا واحد لي دو كوندونساتور C1 و C2. هاد C1 كاباسيتي ديالو 1 ميكروفاراد. C2 لا كاباسيتي ديالو هي C2 وهادو en parallèle يعني l'association en parallèle. وما تنساش ملي كنقولوا en parallèle le courant électrique il se divise يعني كيكون عندنا loi du nœud وكيكون عندنا même tension. Donc première question calculer la capacité équivalente. Donc بغينا la capacité équivalente. Donc ملي كيكون عندنا en parallèle غنجيو نحطوا ليه première question on a association en parallèle. Donc, C équivalent égale C1 plus C2. Donc, C1 égale 1 ou C2 égale 3. Donc, C équivalent égale 4 microfarads. C'est tout simple. Ou bien, c'est très facile. Donc, deuxième question, on déduire l'intensité ou bien l'intérêt de l'association en parallèle. Donc, la question, علاش كنديروا l'association en parallèle. شنو كنلاحظوا في هاد السي ايكيفالون؟ هنا كانت عندنا سي 1 وهنا سي 2. هاد السي ايكيفالون عطاتنا 4. دونك واش augmentation ولا diminution. Donc, l'intérêt de l'association en parallèle permet d'augmenter la valeur ou bien la capacité de condensateur. وهذه la phrase اللي عطيتكم هنا. Donc, c'est équivalent علاش كنحسبوها pour augmenter la capacité de condensateur. D'abord, deuxième application, l'association en série.
Deuxième application, غادي نخدموا على les condensateurs en série. Donc قلنا les condensateurs en série كيكون عندهم même courant électrique aux tensions différentes. Donc قيد معايا هادو المعلومات مهمة راح نحتاجهم في هاد l'application. Donc كيكون عندهم même courant électrique يعني E1 E2 Q équivalent يعني même charge mais tension كيكون différent. Très bien. Donc première question. Donc عندنا هنا دو كوندونساتور C1 C2. Donc هنا غيكون عندنا tension E1 وهذا غنسميوه tension E2. Mais le courant électrique ou bien l'intensité sont égales. Donc les données, عطاونا C égale 10 microfarad. E, la force électromotrice, elle est force électromotrice égale 9 volts ou I2 égale 3 volts. Donc la question montrer que C équivalent égale C1 C2 sur C1 plus C2. Donc أول حاجة غنبدا بها la première question. Donc عندنا l'association en série. Donc غنجيو هنا غنكتبوا لي 1 sur C équivalent égal direct بلا ما نديمونطريو عليها 1 sur C équivalent. هنا غنديرو 1 sur C1 plus 1 sur C2 1 sur C1 plus 1 sur C2. Donc غادي بحال نوحدو المقام هنا في الماتش C1 fois C2 هنا C1 في 1 وهنا C2 في 2 في 1. دونك غتولي عندنا C1 fois C2 يعني غنضرب هادي في هادي نضرب هادي في هادي وهادي في هادي. دونك غتولي عندي C1 plus C2. دونك هادي هي واحد على C équivalent. دونك نقلبو هادي غتولي C équivalent égal C1 C2 على C1 plus C2. Donc هذه la capacité في l'équivalent. هذه هي première question. Pour la deuxième question, montrer que I2 égale C1 fois E على C1 plus C2. Donc حنا بغينا I2. Très bien. Donc شنو قلنا حنا في هذا المونتاج هذا عندنا même intensité c'est-à-dire même charge électrique. Donc غنجي هنا غادي نحطو ليه دوزيام كيسيون خاصنا نديمونطريو على رد معايا البال هنا. غنجي هنا غنحطو ليه كي ايكيفالون كتساوي كي. واش صحيحه ولا لا؟ حيت عندهم ميم انتونسيتي دونك عندهم ميم شارج. دونك شنو هي كي ايكيفالون دو؟ شنو هي هادي؟ هي سي ايكيفالون مضروبه فاش في اي ايكيفالون يعني بحال قلنا سي فوا في ou bien C fois Donc, pour la deuxième question, 2. Donc, on démontre le I2 C1 fois E على C1 plus C2. Donc, on a UAB. UAB égale UC. U équivalent égale E, la force électromotrice. Très bien. Donc, أول حاجة غادي نحطو ليه Q équivalent égale Q2. علاش؟ قلنا الا كان عندنا لاسوسياسيون اون سيري كيكون عندهم ميم كورون الكتريك وكتكون عندهم ميم شارج. عقلوا على هادي اون سيري. حنا عارفين الغولاسيون ديال كيو. دونك نحطوا الغولاسيون ديال كيو شنو هي؟ كيو ايغال سي فوا اي. هادي الغولاسيون ديال كيو. دونك هاد كيو ايكيفالون غنعوضوها بسي ايكيفالون فوا يو ا بي وهادي غنعوضوها بسي 2 فوا اي 2. دونك غنجي هنا هاد Q équivalent غادي نعوضوها ب C équivalent fois UAB égale Q2 C2 fois I2. Donc démontrer على هادي C équivalent fois UAB C2 fois I2 avec UAB égale E.
دونك غنجي هنا سي ايكيفالون اي ا بي غنعوضوها ب او ايغال سي دو فوا اي دو. دونك حنا على ما كنقلبوا على اي دو، كاين شي واحد يقول استاذ علاش ما درتيش كي ايكيفالون كتساوي كيو ان؟ على ما كنقلبوا حنا على اي دو ماشي يو ان. سي بيان. دونك غنهبطوا سي دو لتحت، غتولي عندي اي دو ايغال سي ايكيفالون في او على سي دو. ديما طرينا على سي ايكيفالون، قلنا بان سي ايكيفالون راه هي هذه سي ان سي دو على سي ان بلس سي دو، سي ان سي دو على سي ان بلس سي دو. تري بيان. دونك غادي نرومبلاسي هنا هاد سي ايكيفالون نرومبلاسيوه هنا، غتولي عندي اي دو ايغال هنا غادي نحط سي ان سي دو سي ان بلس سي دو فوا او على سي دو. دونك عندنا في المات ا على بي على سي هي ا على بي في سي. دونك اي دو ايغال سي ان سي دو سي ان بلس سي دو فوا سي دو فوا او. هنا عندنا واحد سامبليفيكاسيون سي دو بار سي دو. دونك اي دو ايغال سي ان على سي ان بلس سي دو فوا او. دونك هادي الغولاسيون اللي بغاونا ديمونطريو عليها. Troisième question, calculer la valeur de C2. La valeur de C2, غنمشيو لهاد الغولاسيون اللي هنا وغنجبدو C2. دونك troisième question غنمشيو لهنا غنحطو U2 يعني غير المات هنا غيخدم غير المات. C1 على C1 بلس C2 فوا او. غنجيبو هادي هنا وهادي هنا، غتولي عندنا C1 بلس C2 ايغال C1 sur E2 فوا او. حنا شنو بغينا؟ بغينا C2 يعني غدي C1 الجهة الأخرى غتولي عندي C2 ايغال C1 sur U2 فوا او موان C1. غتبقى ليا ابليكاسيون نيميريك C2 ايغال C1 هي 10 فوا 10 puissance moins 6 E égale 9 I2 égale 3 moins 10 fois 10 puissance moins 6 وغتحسبوا هاد لا فالور هادي غتعطيكم بالفراد. دونك هادي هي لاسوسياسيون اون سيري. الا ما قلتش لكم لا كيسيون هنا ديال سي كوا لانتيغي، علاش كنديروا لاسوسياسيون اون سيري؟ بور ديميني لا كاباسيتي دو كوندونساتور. الوغ في هاد لا فيديو دويت على لاسوسياسيون اون سيري اي لاسوسياسيون en parallèle وشنو هو la différence ما بيناتهم. En série pour diminuer la valeur de la capacité. En parallèle pour augmenter la valeur de la capacité. وشفنا هاد l'application اللي مهمة بزاف وقلنا إلا كانوا en série كتكون عندهم même intensité و même charge mais tension électrique différent. دونك وصلنا لنهاية ديال الفيديو، نبقى لي غير نودعكم، استودعكم الله.